السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على المنتخب، على الملعب طنجة، ملعب طنجة ابن بطوطة، ملعب بمدينة طنجة التاريخية المعروفة تاريخيا وسياحيا، منطقة سياحية بامتياز بالشواطئ تاعها. المهم وين المغرب، مسؤولين المغرب يحضرون في مفاجأة لجماعة الماتش تعاود، جماعة المقروط، باللي قالوا باللي يا ودي المغرب ما عندهاش ملاعب من على 11 عام 14 عام باش يبنوا ملاعب. المغرب يعني وين أبهرت، ماشي إعلام جزائري فقط، الإعلام الجزائري هدر، المغرب أبهرت بلدان العالم القوية في البنية التحتية، خاطر بينوا باللي قادر هنايا لو كان جا عندنا البترول وجا عندنا الغاز وجا عندنا الذهب وال diamant والرخام والتراب ينتباع وبزاف صوالح، الناقر الألمان والناقر الإنجليز والناقر. واخويا المغرب صار لها كيما ذاك، كيما مولا الشهرية كان يخلص 30 مليون، تيبو ما يكملش الشهر، تيبو يدي الكريدي، يخلص 30 مليون في الشهر يدي الكريدي على مولا حانوت. وكان اللي يخلص غير 2 ملايين ويعرف كيفاش يمشيها، يعرف كيفاش يمشيها من شوية من شوية، من يروح يشري لولادو من البالا تخوردا، يشري من يشري شوية من بايط من طاب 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 ويكمل الشهر، يكمل الشهر. هذه كيما هكا المغرب بالنسبة لينا. المغرب عندهم ناس اللي يعرفوا يخططوا، يعرف يخطط، يحط لك خريطة الطريق، ها اللي تفوت مليح، هذه اللي توصلك، هذه ما غاديش توصلك، هذه في النص وعاود تولي بالك تزيد امشي فيها هذه الخريطة، هذا الطريق مشي فيها 1000 كيلومتر وعاود ولي تزيد 1000 وشي غادي تطيح، شي كل منها 1000 كيلومتر وعاود ولي لها وقضب هذا الطريق. الناس كيما تخدم. المغرب راه يوجد مسؤولين، المغرب راهم يوجدوا لكم في ملعب في مفاجأة كبيرة أخرى. غادي ننساو مولاي عبد الله ونتكلموا على طنجة. من طنجة غادي بالك ما يخلوكمش تفطنوا، مي تبغي تفطن يخليك دايما تلعبها ما شفتش وتروح تهدر على المنتخب الوطني وتحطيم المنتخب الوطني ومنا و l'entraîneur ولاعبينا ما على بالكمش باللي ما سمعتوش الملعب تاع مولاي عبد الله. انا الا راكم رجال مع رجال، رجله رجوله، نعرفكم رجوله، كملوا فيها. ها قولوا لنا باللي ملعب اصطناعي، ذكاء اصطناعي هذاك، اخرجوا هضروا، راني قارع لكم باش تهضروا، انا راني قارع لكم. خاطر علاه من 2022 وانتم المغرب ما عندهاش ملاعب، المغرب ما عندهاش ملاعب، المغرب ما عندهاش ملاعب، المغرب عندها تصلح اللي يصرحوا بها الابقار، تنقلبوا. المغرب غادي يكون ديال افريقيا ما تنداش، تنقلب كيما واحد شفتو قال له المغرب مقابين les stades تاعها بالسكوتش. عاودي هذه الدناءة يا أغبياء وجوب منكم أغبياء وجبناء. لهذا الدناءة يخرج لك يقول لك المغرب قاضبين الملاعب تاعهم بالسكوتش، دايرين كراطين. عاودي هذه الدناءة. واحد لازم كي تهضر بغيت تنتقد بلاد ننتقدها في الصح، نجيب نقائص تاعهم ننتقد، ماشي نقول لك باللي الملاعب مقضوبين بالسكوتش. عاودي روح اول، روح تربح، روح مالكم، مالكم هو شوية شوية يفهم روحو شوية. المغرب راه وين توجد لكم، غادي بعد توجد لكم تاع بعد تزيدكم حبه واحدة اخرى. مازال ما كشفوش على ملعب مكناس وملعب مراكش، ومازال هذو ما هضرولكمش عليهم، هذو راهم ساكتين. رجع تاع مولاي حسن، راه واحد جزائري راح فماك صور صايك. ويخرج اعلامي قال لك لا، عندهم استعملوا الجنون، خسرنا Coupe d'Afrique، قال لك داروا الناس سحور. المغرب بنات، قال لك لا، داروا لهم الجنون، داروا الجنون، الجنون خدموا على سيدنا سليمان راه حيول الجنون. ما قال لك سيدنا سليمان برك اللي بناو عرش، دار الجنون، بناو عرش فوق الماء وبناو منا وبناو. هذا ما كان الجنون تاعك يخدم لك، تاع الجن يجي يخدم لك. ها برك هما تشكلوا قاعدين على بالك، بعد الهضرة تاعكم تولي اضحوكه. والطمه الكبيرة يبدا يقول لك شوف الجزائريين شنو يهضروا. انا بريء منهم انا، هذو يا جماعة انا بريء منهم. انا عقلي ماشي كيما عقلهم. انا نقول لك جماعه، نسيت، ماذا بكم بارطاجوا لنا الفيديو، ماذا بكم بارطاجوا لنا الفيديو، بارطاجوا لنا les vidéos تاعنا، كاع les vidéos تاعنا، partage، commentaire، j'aime، باش نسقطوا هذو جماعة المقروط هذو. فهمتي نتوما؟ والله يا المغاربة راكم تردوا عليهم، normalement ما تردوش عليهم في التيك توك، normalement تهضروا على جمال بلادكم، ديروا والله العظيم. خاطر علاه كي تشوف انت ترد على واحد، جابوا مسؤول في قناه، حطوه، قال لهم انايا مكافحة الفساد العالميه. جابوه باش يقول للشعب كولوا المقروط والماتش يتعاود. هذه اكبر اضحوكه، هذه اكبر، هذو اهانات. هذا الشعب يكون واعي، اهانات. ومن بعد خرجوا واحد الهيصر، قال لك قاسها معنا، قلنا كلوا المقروط بين الماتش يتعاود. وين يتعاود؟ وين؟ ثم كان المدرب السابق كان يروح يجيب لعابه متهم مع اصحاب الشعر، يتوشي الشعر تاع joueur تدو كيما هكا. انتوما شفتوا اعلاميين في les lives، وشفتوا ناس في اليوتيوب يقول لك احنا رياضيين نهضروا رياضه، يهضروا على شعر. يقول لهم يهضروا لنا على المدرب كي دار الخطة وكي لعب، يقول لك لا، ما شفتوش مين هضر على الشعر. حتى وليتو في الشعر تدوروا. جات موريتانيا خضعتكم، جات منا خضعت، جات من دي يقول لك يجي ياخذ ويروح. كاميرون، ها كاميرون راس الاخضر ربحت الكاميرون، راس الاخضر ربحت الكاميرون. ها راك تشوف انت الكاميرون في اسوأ حالاتها. انا شفت واحد تابع الاعلام الجزائري قال لي هذه اسهل تاهل للجزائر contre الكاميرون. رحت ربحت برا وجاي هنا في بلادك لعب على match nul بزاف. ما روحناش في اضعف نسخه تاع الكاميرون.